السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى من الله يلقاكم هذا الفيديو ديالي هذا في احسن الحال والاحوال. وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو ديالي كنقول لكم مرحبا بكم على قناة يوميات فاطمة زهراء، اللي هاد النهار ان شاء الله من خلالها غادي نقدم لكم واحد الكرواسات يصلحوا للفطور، يصلحوا لل goûter، يصلحوا للمدرسه، يصلحوا لاي حاجة ولاي وقت. كيجيو زوينين بزاف، غتصوبوهم ان شاء الله الرحمن الرحيم. بنت حبيبي اللي كنحتاجو لهم في المقادير ان شاء الله الرحمن الرحيم، كنحتاجو لهم نص لتر ديال الحليب يكون دافي، وربعه ديال البيضات، وجوج كيسان ديال سنيده بالعبار ديال كاس العنبه، جوج كيسان ديال الزيت بنفس العبار، جوج معلقات كبار ديال الخميره يا اما حبيبات ولا معجونه اللي كان، كيلو ديال الطحين تقريبا ولا اكثر على حسب كيفاش غادي تخلط، جوج خمارات حمر، وفانيا، الفانيا راها مدرقه. في ال bol ديالنا كنديروا ربعه ديال البيضات، كنهرسوا ربعه ديال البيضات، وكنزيدوا عليهم جوج كيسان ديال الزيت، وكنزيدوا عليهم جوج كيسان ديال سنيده بنفس الكاس كنعبروا الزيت وسنيده، وكنزيدوا ديك الخميره، كنزيدوا الخميره جوج معلقات كبار. الا كان الحال بارد يمكن لكم ديروا حتى اكثر، تقريبا تعبروا واحد 20 غرام او 30 غرام ديال الخميره. المهم كدير كلشي في دقه واحدة، كدير كلشي في دقه واحدة الا الطحين هو اللي ما كديروش، وكتبقى تخلط بيديها. وقبل بعداك ما ننسى البنات، كنشكر البنات والناس اللي دخلوا لعندي، كنشكرهم بزاف وثقوا ليا في القناة ديالي وثقوا فيا وعجبهم المحتوى ديالي، كنشكرهم بزاف وشكرا. كتشجعوني والله العظيم كتشجعوني. اما انا هاد الايام تشكو والله راني ما كنحطش، لان راكم عارفين المهم بزاف ديال الحوايج ما يداروا، ما كنساليش باش نحط شي حاجة. ولكن دابا فاش جبتها الفرصة ديال هاد الكرواسات ها حنايا حطيناهم، هي كتزيد كلشي، زادت الخميره، زادت كلشي، الخمارات كلشي دارتو، وغادي تبقى تطرب بيديها مزيان. القوام ديال هاد الكرواسات البنات راه كيجيو خفافين. دابا صافي غتبقى تطربوا بيديها حتى غادي يتخلط، حتى غادي تذوب سنيده مع داك البيض مع داك الشيء، غادي يتخلط كلشي مزيان. عاد غادي تزيد الطحين. لاطات الطباصل ديالنا فاش غادي نطرحوهم ان شاء الله راه حنا دهناهم. الفران ماشي مشكل، قالت لك يا اما يتطرحوا في الفران بارد او لا سخون ماشي مشكل كيف ما كان. والحمد لله القناة ديالي راها ماشية شوية بشوية، غير كان زعما نطلب منكم انكم تزيدوني في les likes وتزيدوني في les commentaires وتخليو لي les commentaires كيف ما كان ال commentaire تخليوه ليا يا نقد بناء بطبيعة الحال، باش زعما نحسن من المحتوى ولا حتى من المستوى ديال القناة نحسن منها. انا ما عنديش المشكل، وتخليو لي les likes والاشتراكات بحال دابا و les partages، الله يسهل عليكم، غير باش تزيد على الاقل نحقق غير الشروط ديال اليوتيوب، فهمتي؟ هادشي اللي كاين، الله يسهل عليكم وشكرا بزاف. ها هي دي دابا خلطتها، راه دارت فيها الكيلو ديال الطحين وزادت واحد شوية، ما كملش ربع كيلو ولكن راه زادت واحد شوية تقريبا واحد 100 غرام هكاك ديال الطحين. وهذا هو القوام ديال العجينة، خصو يبقى هكذاك. دابا غادي تخليها في ديك ال bol ديالها، راه كتجي كتلصق العجينة، كتجي كتلصق، غادي تخليها في ديك ال bol ديالها، غادي تخليها تخمر، هي خصها تخمر مزيان تطلع مزيان. صافي دابا حنايا راه غطيناها وخليناها تخمرات صافي، ومشينا شفناها ولقيناها خمرات تبارك الله. ها هي دي كتقيسها حداكم باش تبان بان راها خامره مزيان. شتي كيف راه عمرت البانيو، عمرت داك ال bol تبارك الله. صافي دابا غادي تبقى تبوقها، راه حنا دهنا الطباصل، تبوقها وديرها في الطباصل وكتخليها تخمر عاوتاني المرة الثانية حتى خمرات في الطباصل مزيان. عاد هرست البيضة وزادت معها واحد القطيره د الخل. اللي بغى يدير النسكافيه، اللي بغى يدير الحليب، اللي بغى يدير كل واحد شنو بغى يدير. وراها كدهن لهم الوجه. الفران ديالنا راه حنا شعلناه كيسخن، انا قلت لها نسخنوا الفران. المهم راه كيسخن الفران ديالنا وغادي تدخلهم ان شاء الله يطيبوا من الفوق. العافية خاصها تكون من التحت ديال الكرواسات باش كيطلعوا كيتنفخوا وكيطيبوا مزيان، كيطيبوا خاويين من الداخل، كيجيو مفشفشين البنات وكيجيو رطب وكيجيو زوينين بزاف. ها هما دوم بعد ما خرجناهم من الفران تبارك الله، راه عرفتي راه غير الكاميرا والله ما عطيهم حقهم، الكاميرا راه كتبينهم محمرين بزاف بحال محروقين، هما راه كاع ما محروقين ما والو، راه حنا درناهم غير صغيورين، اللي بغى يديرهم كبار كل واحد شنو بغى يديرهم، ولكن راه كيجي فيهم واحد le goût عجيب وكيصلحوا للفطور وتيخرجوا تبارك الله. راه شي كدا و40 حبه اللي خرجات، كدا و40 حبه اللي خرجت، واش 45 ولا ما عرفتش ولا 46 ولا ما عقلتش بالضبط. المهم اكثر من 30 حبه، لان 30 الا تداروا كبار تيجيو 30. دابا فاش درناهم، فاش درتهم صغيورين جاو اكثر من 40. ها هما دوم للداخل، شتي كي كيجيو من الداخل كيجيو طايبين ومفشفشين. دابا راهم باقيين سخانين. صافي البنات هكذا وكنحطوهم ان شاء الله الرحمن الرحيم. وهذا الشكل النهائي ديال الكرواسات ديالنا، راهم تيجيو زوينين بزاف، والصحة والراحة. نتمنىكم تقبلوا علينا، والسلام عليكم، الى اللقاء.